Compétition في المغرب ديال l'Africa League، وبرافو الوداد، ان شاء الله يفرحونا ويجيبوها، هادشي اللي مهمه، ويفرحوا المغرب. وليد. وشوف، الوداد دوز فيها، وديما غنهضر على الخير ديال الارقام اللي دينا مع الجمهور ومع سعيد. صراحة هذا العام عندهم واحد l'effectif اللي يمكن واحد اللي احسن اللي داز في الوداد. نتمناو ان شاء الله يديو كل شيء، واخا البطولة وغتكون صعيبة وكل شيء، بالحق ال Champions League ديما كيكونوا مزيانين، وديما كنعرفوا سعيد الخدمة اللي كيدير مع هذا l'effectif، مع هاد الفرقه. سعيد كيجي ملي كان ال finale، donc يمكن كيتمنى يمشي ال finale، بالحق الوداد ملي جا سعيد، de toute façon كنشوفوا المستوى ديالها ديما في الفوق، ديما كيلعبوا les demi-finales، finale. نتمناو ان شاء الله هذه البطوله. هذا العام شفنا كان بزاف فراقي اللي مزيانين، اما بركان، اما الرجاء، اما les FAR. البطولة كتطلع في المستوى وكنفرحوا حنا كمدربين، والوداد ديما حتى هي ديما كدابز على الارقام مع سعيد ولا مع الجمهور، ديما كيكون كبير.